بنت في لاسين ماروكان ماشي شي حاجه اللي سهله، حيت بلوسكو حنا اصلا فواحد لا سوسيتي اللي ميزوجين وماتشيست وكونسيرفاتريز وبزاف ديال الحوايج. نقدر نقول انني بيان كونفيني، جو سوي شي موا، جو سوي سول، كندير لي طرافو، كنعاود الصباغه ديال الدار، يمكن ما كانش يمكن لي ندير هادشي قبل حيت ما كانش عندي الوقت. دونك فوالا كندوز وقتي بوحدي، كنطيب كناكل، ودي فوا كنشوف صحاباتي اللي ساكنين حدايا، دونك بخير. كنسمع شويه، كنكتشف لاسين هيب هوب في المغرب العربي، في العالم العربي، كنشوف مصر شنو طاري فيها، كنشوف لي بيف اللي طاريين تما كومون سا سباس، و ان ميم طون كنرجع شويه كنسمع لعيبات قدام، شويه ديال الكرانج، شويه ديال الغوسبيل، شويه ديال الجاز، شويه ديال الهيب هوب قديم. انا بديت الراب في 2016، بديت كنكتب في 2016 ما بنت ل 2020، دونك ديك لا بيريود كامله سي فري كو كنت كنرابي مع صحابي، كنت كنطلع في لي سين في لي اوبن مايك، ما كنتش خدامه بطريقه بروفيسيونيل، مي يمكن حيت كنت فواحد لوبتيك اندر جراوند اللي ما كنتش مسوقه بزاف لانني ندير البوز ولا يعرفوني الناس. مي اون فوا شفت الفيدباك ديال واحد الناس اللي ما كنعرفهمش، دونك قلت يمكن جو دوا سيزير سيت شانس ندير شي حاجه بوتونسيال اللي عندي. اختك هي انا، دونك لو شوا كيفاش جا من ان بزاف ديال الناس بالنسبه لهم اختك واحد الحاجه اللي ما خاصهاش تجبد، الا جبتي لشي دري اختو يقدر يتعصب يقدر يصعب، دونك قلت بلي يمكن الا اختاريت هاد السميه تولي شي حاجه نورمال، ما تبقاش اختك هي لو بوين فيبل ديال الدراري، هي الحرمه ايتترا. هو دور بيك حيت في لا بيريود ديال 2006 2007 هو من بين لي زارتيست اللي كانوا داروا بلاصتهم واللي كانوا بانوا بزاف. كنت اكتشفتو في واحد السيدي ديال تلكال كان كيدور في الدار فيه بزاف ديال لي زارتيست، مي هو اللي ماركاني لو بلوس بسميه الخاسر، لو فيت ديال انه كان فريمون ديفيرون، كيهرس واحد لي طابو. سينون بزاف ديال لي زارتيست اخرين نقدر نقول كازاكرو كانوا كيعجبوني بزاف، اش كاين شويه فوالا. جيم تو سكي اولد سكول، ايست كوست، بوم باب، كيعجبني دي زارتيست قدام، كيعجبني بيغي سمولز، بيغ ال، موب ديب، ايفيدنس. و بارابور لي رابور مغاربه اللي انسبيراوني نقدر نقول كاين الباسلين، كاين ناصر، كاين المورفين، يمكن هادو اللي انسبيراوني لو بلوس. ولكن اي رابور مغربي كنت كنتصادف معاه بيان سور كان كيماركيني دون فاصون او دون اوتر. كنقول بلي يمكن لا سونتي مونطال واحد الحاجه اللي ما عطيناهاش قيمه في المغرب، اللي مازال طابو، اللي تقدر تقول لشي واحد انك تمشي عند بسيكياتر تبان ليه حمق. واننا بيسكو ما كنهضروش على لا سونتي مونطال، دونك عندنا بزاف ديال لي بروبليم لا في لا كومونيكاسيون لا مع بعضياتنا، لا كاين بزاف ديال المشاكل اللي ما عمرنا غنلقاو لهم حل الا ما عطيناش امبورطونس للمنتل هيلث. كاين بزاف ديال الناس اللي كيعانيو اون سيلونس، كاين بزاف ديال الناس اللي ما عارفينش راسهم مرض، اللي ما عندهمش ان تريتمون، كاين بزاف ديال الناس اللي عندهم دي زيدي سويسيدير وكانوا كيوصلوا انهم ينتحروا. في لونطوراج ديالي كانوا دي بيرسون اللي وصلوا انهم يقتلوا راسهم حيت ما كانش عندهم سيبور، ما كانوش واعيين بشنو فيهم، والديهم ما كانوش معاونينهم. دونك جو كرو qu'il est important de sensibiliser par rapport à la santé mentale، حيت حتى هي راه صحه، حتى هي واحد الحاجه اللي مهمه. وكنتمنى انني بروشينمون زعما ندير دي سون اللي كيهضروا على هاد لي تيماتيك هادو، وكنتمنى ان الناس يفهموا ان كاين امراض نفسيه وكاين الامراض العقليه، كاين شي حوايج اللي من غير الصحه اللي كنشوفوها، ما كاين شي حوايج اللي انترن عند الناس اللي في راسهم شي ديزيدي نوار اللي كيدوزوا لهم في راسهم. و جيسبر كو تو ايغا ميو، وان هادشي ما يبقاش ان سوجي طابو اللي نقدروا نهرسوه ونقدروا نعاونوا بعضياتنا بلاصه نهرسوا بعضياتنا. بنت في لاسين ماروكان ماشي شي حاجه اللي سهله، حيت بلوسكو حنا اصلا فواحد لا سوسيتي اللي ميزوجين وماتشيست وكونسيرفاتريز وبزاف ديال الحوايج. دونك باش انك تكوني بنت وتحاولي تامبوزي راسك شويه صعيبه، خاصك ديري بزاف ديال لي فور، خاصك تامبوزي الريسبي، خاصك يكون عندك اسي دو كوراج، وما تسوقيش لكاع لي كومونتير نيجاتيف اللي كيوصلوك. دونك فينالمون ماشي شي حاجه اللي سهله، ولكن او ميم طون لقيت بزاف ديال السيبور من الناس اللي قراب مني، من بزاف ديال لي زارتيست وحدين اخرين. دونك جو سوي ريكونيسونت لهاد الناس كاملين. و ميم طون كنبغي ندوز واحد لو بوتي ميساج لاي ساطا اللي كتقول بغات دير شي حاجه ولكن كيبان ليها بلي داك الدومين فيه غير الدراري.
فرونسي حيت هكا كنهرسوا القاعده، اما الا بقينا في لي ليميتيو راسنا حيت حنا سوا ديزون بنات هادشي ما عمرو غيتبدل. بيرسونيلمون زعما ما كتبانش لي كونكورونس فيمينين، كيبان ليا بلي بالعكس سي اون سين كي ريش اللي فيها بزاف ديال البنات، كلها وحده كدير شي حاجه، كل وحده بالستيل ديالها، كل وحده ولا بريزونس ديالها. مي زعما ما كنشوفهاش اون طونك كونكورونس، حيت زعما كنقول بلي حنايا اصلا البنات قلال، دونك يمكن الا عاوننا بعضياتنا ولا كولابورينا غيكون حسن. نقدروا نهضروا على كونكورونس فيمينين الا كانوا بزاف ديال البنات، اكثر من 10 البنات، الوغ يمكن دابا غير 4 و 5 البنات اللي كاينين. اور سيري يمكن هو الفيتشرينغ اللي بنت به واحد لارش بوبليك. قبل كنت كندير دي فري ستايل كنحطهم في انستغرام. اور سيري سي اون اكسبيريونس اللي بيان سور عاونتني alors que كنت يلاه باديه. جو سوي تري كونسيونت انني كولابوريت مع دي زارتيست اللي كبار، وهادشي كان ان كود بوس كبير بالنسبه ليا. كي ليستوار ديال اور سيري سي ان بروجي اللي انفيتاني ليه توتو، واللي جي كولابوري مع توتو دون بيغ ودراغانوف اللي هو اللي دار لا برود. سجلنا التراك في دي بي اف، ابخي مشينا لكارتيل فايبس، الكليب تكليبا تصور وخرج. جو كرو كو لي دو تايمين. بنت في لا بيريود اللي كان ما بقاوش دي زارتيست اللي كيديروا لول سكول، وشانس حيت يمكن حيت عندي بوتونسيال، وحيت عندي ما نقول داكشي علاش طراو هاد اللعيبات. ما حتى حاجه ما كتجي غير هكا. كيكوف هو اول سينجل ديالي، هو اول تراك خرج. سي واحد التراك اللي تكتب يمكن في 2019 الاخر ديال 2019. لا برود دارها كارتمان، الكليب داروا على الدين الرئيس، الميكساج داروا فيبي. سي مون بروميير سون، سي واحد الطليل على ليدونتيتي ديالي، داكشي اللي كنغيكلامي بيه. زعما سي مون بروميير بروجي، وكنتمنى ان يكونوا بزاف ديال لي بروجي اخرين جايين اللي غيعجبوا البوبليك. كاين هودز كي سور لو 31 ماي، ليريك فيديو هو السينجل ديالي الثاني، وكاين بروجيات وحدين اخرين جايين. كاين واحد لي سوربريز، كاين فيتشرينغات جايين اللي كنخدم مع دي زارتيست ماشي مغاربه، و جيسبر كو غنقدر نكيبي لو ريتم ونزيد نبرودوي اكثر، ويسالي الكونفينمون باش نقدروا نخرجوا كليبات ناضيه. كنتمنى انني نديرهم بجوج، ما الا جيت نختار اون سول كارير غنختار الراب. واخا كيبان ليا بلي مزيان في الحياه يكون عندك دو بلان كارير ولا اكثر، باش حتى الا ما سقاش شي حاجه ولا ما مشاتش كيما بغيتي تلقى حاجه اخرى اللي تقدر تعيش بها. وكيبان ليا بلي الراب والاوديو فيزوال اصلا اي سون ليي، سي دو دومين اللي قراب لبعضياتهم، بيسكو في الراب كنحتاجوا الاوديو فيزوال، كنحتاجوا الماتيريال اوديو فيزوال ولا لو سافور اوديو فيزوال وسينماتوغرافيك باش نديروا دي كليب. ماشي سكاي از ذا ليميت، يو ار ذا ليميت. وسط الظلام وفي جالي الليل تو ماتش صانز كاع الفيز، ما غيتقال من ديماريل ودرت مع ليل 10 فيلم والفا نطيحو الميلينا في بوست وفاكين فيلم كاع تلقى الاي فايت ديم فيرز معاك شداد السي